ساعد على الخفيف، ساعد على الخفيف. لحالك يا وحش، لحالك. ابعد، حط اصبع بس، حط اصبع مش ايدك كلها. لحالك. لحالي من على الخفيف، ساعد. لحالك يا ساعة النار. ساعد على الخفيف، على الخفيف. وحش، وحش. لحالي، لحالي يا زلمة، لحالي. يا وحش. ابعد. بروتين. مبروك يا سعادة النائب فوزك في الانتخابات. بارك فيك يا حبيب. مبروك سعادة النائب، مبروك. بارك فيك. ألف مبروك يا سعادة النائب فوزك. خلص فهمنا يا زلمة، مبروك مبروك، خلص افسخ. بس كيف تحس صار في شيء مبين؟ ها؟ طاهر ممتاز، الطاهر طراي روعة روعة. هذا البرلمان الأردني مش لعبة، إذا ما قويتش حالي بشبع قتل. حلو السدر. على فكرة جسمك بده شغل، تعرفك عندك نفسي وال ميكل طبنجة، اشتغل على حالك منيح. إن الأردن بقيادته الهاشمية الحكيمة بلد يستحق منا جميعا الانتماء الحقيقي للبلد والبعد عن الشعارات الرنانة والطنانة. الوضع في الوطن العربي يواجه صعوبات كثيرة سواء سياسية أو اقتصادية، وأنتم أيها النواب أنتم من يمثلون الشعب، وأنتم يجب أن تكونوا أكثر الناس عقلانية ومسؤولية وحضارية. مالك تطلع؟ يا زلمة بدك تمنعني اطلع؟ بدي اطلع وين ما كان. من اول جلسه وانت بتطلع، شو شايفني موناليزا؟ يا اخي هو المجلس مجلس ابوك. خلص اهدى. العربي الذي فتح ابوابه امام الاخوان العرب جميعا حين اغلقت جميع الحدود في وجوههم. ان هذا البلد يستحق منا أن نكون أكثر مسؤولية ولا نذهب باتجاه الطوش ونذهب باتجاه المعاركة في مجلس النواب. تفلسفش يا زلمة، أنو جماعة فلان؟ لقد أساء للدين. أيوه أساء. شو قصدك جماعة فلان؟ أنا أسأت للدين؟ أنت أسأت للدين. بدي أمعط شعرك. أنت تمعط شعري والله لا أجيبك في جرعة. شعرة شعرة بدي أمعط شعرك. بس خليها تخلص المكالمة، أنا بربيك. والله جيب إخوتك ولكينا على الطلاق. لقينا على الطلاق بس. مكالمة؟ لقينا على الطلاق إذا أنت زلمة. بس تخلص. وعزائمكم متماسكين من الشعب المتماسك ورقياته ورقواته المسلحة، ولا لو الشعب بده يدور وراكم كانت تحولت البلد لصوماليا. يا اخي بتطلع ايش؟ يا عمي دير وجهك عني يا رجل. بتطلع يا اخي. الساعات هو مجلسك يعني؟ ولا يا مرتشي، ما انت انا مرتشي؟ عشان ما انت من جماعة فلان. الساعات جماعة فلان. اقسم بالله انا انت عارف الساعات انا بصفيك على المحل. انا معك بحكي مشان الله. روح تغور، روح. لا لا روح تغور، طخني يا اخوي. لحلبة مصارعة صار التلفزيون قبل ما يبث جلساتنا يكتب على الشاشة ننوه المشاهدين أن هذا الفيديو يحتوي على مشاهد بها عنف، وننصح بعدم مشاهدة الأطفال. يا زلمة أنت ما بتستحي، أنت ما بتستحي وبتك ضارب، أنت اللي بدك ضارب، أنت اللي بدك ضارب. وليس لدينا اقسم بالله لا تخ.